السلام عليكم ورحمة الله متتبعينا الكرام، متتبعي صفحة أثاث مستقبل العلمة. كما عودتكم ورشة أثاث مستقبل العلمة ديما ما جديد. هذه المرة جبنا لكم موديل جديد، موديل روما 3 كما راكم تشوفوا فيه. موديل ما شاء الله، موديل تحفة، موديل علامة أناقة كما راكم تشوفوا فيه، روعة. موديل روما هذا موديل جديد من اختصاص ورشة أثاث مستقبل العلمة كما راكم تشوفوا فيه ما شاء الله. نديرو نظرة عامة شاملة على الموديل روما، نبداو بالشرح كالعادة. الطول تاع موديل روما 3 هذا 240 سنتيمتر، الارتفاع تاعو 220 كالعادة، العرض 60 سنتيمتر كالعادة. الشكل الخارجي تاعها كما راكم تشوفوا فيه ما شاء الله تحفة. فيه هنا تاج spécial بال LED كما راكم تشوفوا فيه، تاج كامل بال LED. فيه ال bord تاع النص كبير وعريض ما شاء الله، plus LED miroir noir كما راكم تشوفوا فيه. لهنا motif بال 3D كما راكم تشوفوا ما شاء الله تحفة. Les portes côté droite côté gauche كما راكم تشوفوا فيهم miroir من الخشين plus LED كما راكم تشوفوا فيهم ما شاء الله. ال carcasse تاعها كامل en bois rouge، la finition تاعها كما راكم تشوفوا فيها ما شاء الله. ال couleur تاعها جاية في ال blanc علامة. Les tiroirs تاعها en glissière كما راكم تشوفوا فيهم، les tiroirs تاعها en glissière في زوج. عندنا هنا les motifs هذو ب les spots كما راكم تشوفوا فيهم، les spots اللي راهي كاينه multicouleurs، كاينه في ال blanc كاينه في ال noir. La finition تاعها كي من داخل كي من برا، فيها 7 طاجيرات، 3 في ال côté droite، 3 في ال côté gauche، وحده milieu كي هذا كيما راكم تشوفوا فيها. La finition كي من داخل كي من برا، la finition تاعها ما شاء الله. نروحو la coiffeuse، la coiffeuse تاعها style bureau كيما راكم تشوفوا فيها تحفة علامة. فيها هنا miroir noir plus LED كيما راكم تشوفوا فيه. فيها deux pièces، miroir كبير و miroir صغير. فيها هنا ثاني motif كما راكم تشوفوا فيه مغلف ما شاء الله. ال style تاعها بيرو كما قلنا. فيها deux portes ouvrants كما راكم تشوفوا، ال porte تاعها ouvrant plus deux tiroirs en glissière. Les tiroirs تاعها كما راكم تشوفوا فيهم en glissière. La finition تاعها ما شاء الله، الخدمة كامل en bois rouge، ال carcasse كامل كي هذا en bois rouge ما شاء الله. نروحو table de nuit، table de nuit كيما ثاني راكم تشوفوا فيها. Les tiroirs تاعها en glissière، carcasse ثاني كامل en bois rouge. فيها هنا miroir plus motif LED كيما راكم تشوفوا فيه. Les tiroirs تاعها en glissière كيما راكم تشوفوا. La finition تاعها علامة. اللي تاعها السرير، السرير جاي في ال gris كيما راكم تشوفوا foncé و clair. الطول تاعو 1.90 م، العرض تاعو 1.60 م، زايد معاه صندوق. صندوق كيما راكم ثاني تشوفوا la finition تاعنا كي من داخل كي من برا، هذه هي la finition تاعنا. الصندوق هذا ما شاء الله كبير وعريض. نروحو فيما يخص سعر la chambre هذه. سعر la chambre هذه راح يكون معقول، راح يكون جد معقول، جد جد معقول. La chambre هذه اول حاجة معاه ال sommier و matelas وكرسي، هذو كامل بسعر 12,500,000. ال matelas orthopédique double face، la garantie تاعها 100%، هذه شتا وصيف. عندكم كرسي تخير واحد من هذا، كرسي ما شاء الله، كرسي تحفة ومن الحاجة الغالية. عندكم sommier en bois rouge، هذا هو ال sommier اللي نمدوه حنا، ال sommier en bois rouge، sommier عادي. اللي يحب ال coffret راه متوفر، يتصل بينا نخدموا له واحد sur commande. هذو كامل ب 12,500,000. تحبوا تزورونا مرحبا بكم، مقر تاعنا مدينة العلمة. تحبوا تتصلوا بينا ارقام الهاتف كما راكم تشوفوا فيهم. تحبوا ثاني تشوفوا المنتوجات تاعنا اللي كامل موجودين، ما عليك غير تدخل الصفحة تاعنا في الفيسبوك ولا اليوتيوب، تكتب اثاث مستقبل العلمة يخرج لك كامل les modèles. زيارتكم تشرفنا ومرحبا بكم في اي وقت، والسلام عليكم ورحمة الله.